بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله سبحان الله. وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية. سبحان الله سبحان الله. ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى. سبحان الله. وأقمنا الصلاة وآتينا الزكاة وأطعنا الله. وأقمنا الصلاة وآتينا الزكاة وأطعنا आधा बेटा उस्ताद आ गया बोलते क्या وآتينا الزكاة وأطعنا الله ورسوله. سبحان الله سبحان الله. إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت. سبحان الله سبحان الله. أهل البيت ويطهرهم تطهيرا. سبحان الله. واذكرن ما يتلى في بيوتكن من آيات سبحان الله سبحان الله. واذكرن ما يتلى في بيوتكن من سبحان الله سبحان الله سبحان الله. سبحان الله. في بيوتكن من آيات الله سبحان الله سبحان الله. إن الله كان لطيفا خبيرا. سبحان الله. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم.
الرحمن علم القرآن خلق الإنسان بسم الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان وأقيموا